معي بالخير محجوبي عبر الهاتف مباشرة. بالخير، مساء الخير، أهلا بك. مساء النور. بداية، ممكن تشرح لنا الصورة اللي في مواقع التواصل الاجتماعي انتشرت بكثرة، وهي صورة تجمع بينك وبين والي المسيلة، هل هي صلح؟ هل هو لقاء عادي؟ هل هناك تكفل بكم من طرف الولاية؟ نريد أن نفهم وتشرح لنا الصورة، تفضل. شكرا اخويا. انايا اللقاء نتاع الاخير بيني وبين الوالي ماهوش لقاء تاع صلح. اللقاء تاعي تاع مبادرة تبرئه، فهمت؟ تبرئه، فهمت؟ تبرئة من ماذا؟ تبرئة من ماذا؟ تبرئه من امور ما نحبش نركب الامواج اللي تؤدي نخرج الامواج المتاهة، فهمت؟ يعني كاين ناس حبت تركب الموجة، حبيت تقول؟ ايه، نعم، ايه. تركب موجة في قضية شقيقك الله يرحمه. نعم، ايه. أنت التقيت الوالي من أجل تبرئة ذمتك. يعطيك الصحة. ماذا قلت للوالي لما التقيته؟ ما نحبش، حنا خسرنا عياش، ما نحبوش نخسروا au moins خوتنا ولا الوطن تاعنا. هذا هي المبادرة تاعي انا. تفضل كمل، نعم نسمع فيك. هذه هي، هذا هو. هما فهموها باللي غلط غلط. هو واش نقول لك، هو زاد ثاني، زاد هذا الشريط هذاك زاد، واش نقول لك، زاد حتى زاد استغل الفرصة بالاساليب نتاعهم. زادوا انايا، زادوا كذبوا عليا وانا حي بشريط هذاك اللي راهم داروه باللي مبادرة صلح، وانا مبادرة تبرئه فقط. مانيش حاب نزيد نضخم الامور اكثر من شاهدوها، ومانيش حاب ندخل امواج اخرى تاع امور. نحافظ على خاوتي، على 48 ولايه، على الجزائر، نحافظ على الراية اللي ناضلوا من اجلها والدينا. طيب. وعندنا حب للوطن، مانيش حابين احنا نزيدوا امور، نضخموا الامور اكثر. ممتاز. طيب، هل بالنسبة لك سي بالخير، هل بالنسبة لك قضية عياش انتهت خلاص، غلقتوا الملف؟ ما انتهتش، مازالت ما انتهتش. عياش هذا مات وطاح في البير، دا مع السر نتاعو. عياش ماهوش بالنسبة لي انا ما ماتش. عياش ضحى من اجل 48 ولايه، ضحى من اجل الوطن. عياش حتى طاح في البير وراح السر نتاعو معاه. عياش راه الا بداية بداها عياش وحنا نكملوها. عياش راه ينقذ في 48 ولايه، راه الناس بزاف طايحة في البير، فهمت؟ نعم، مفهوم، نعم. حنايا عياش هذا طاح في البير، بصح عياش بالنسبة لي انا ما طاحش في البير. عياش راهو ينقذ فينا، حنا اللي رانا مازلنا طايحين في البير، فهمت؟ نحن نستمع اليك، تفضل. فهمت؟ والغضب تاع الشعب مازال ماهوش راضي على الوالي، على رئيس بلديه، ولا ما مش ملبين، ما مش قايمين بالوضعيه. مازالت الناس راهي مردومه في ابيار اكثر من عياش. عياش راهو بداية فقط. طيب، اذا اردت ان توجه رسالة للمسؤولين المحليين، ماذا تقول لهم؟ تفضل. رسالة انا وش، الانسان كما هو، كما الوالي هذا ماهوش، ما يستاهلش هذا المنصب هذا. وش نقول لك، رئيس داير فيه ثقة وحاطوا على مستوى رئيس، بس على ولاية المسيله هو ماهوش يلبي في الواجب نتاعو كما فهمت، فهمتي؟ نستمع اليك، نحن نستمع اليك. ماهوش يلبي في الاداء تاعو كما هو مطلوب منه، يعني مش يوصل الرسالة حقيقية للشعب نتاعو، فهمت؟ نعم. لأن تعني هذه الرئيس يثيق فيه ويحطه على مستوى ولاية، الشعب تاعو مازال مردوم لحد الساعة هذه. طيب، نحن نتمنى ان تكون رسالتك قد وصلت لكل من يستمعون لهذا الكلام، خاصة أنكم خرجتم من المحنة مؤخرا لمدة 10 أيام كنتم فيها. عياش أو بالخير محجوبي، رحمة الله على عياش مرة ثانية. نتمنى إن شاء الله أن العائلة تكون قد ضمدت جراحها وتكون الأمور قد تتحسن لكل ولاية المسيلة وليس فقط لعائلة عياش محجوبي. نشكروك. تفضل، كلمة اخيرة باختصار شديد، تفضل. يا اخي، انايا راني نلبي تعني وباه تعني في الشعب هذا يفهمني، مانيش رحت نعتذر منه والله لا نسامح فيه، انا ما سامحتوش، ما اعتذرتش منه، انايا رحت بريت روحي au moins، مانيش حاب نركب امواج. يعني انت يا حبيت تقول باللي باش الناس ما يخدموش بالقضية تاعك، ما يستغلوهاش. نعم، ايه. ممتاز، وصلت رسالتك سي بالخير محجوبي، نشكروك على هذه المكالمة الهاتفيه، كنت معنا مباشرة في نقاش على المباشر. مشاهدينا، الى ملف.